سامعين صوت القرمشة؟ جميل ازاي ومخرفش. هنعمل النهاردة أحلى كريب بدون دقيق وبدون بيض وبدون سمنة لنظام الطيبات. للدكتور ضياء العوض بإذن الله. يا رب يا رب كل اللي يحط لايك للفيديو صلى عند حبيب محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هقول لكم على وصفة للكريب سهلة جدا ومتوفرة وتنفع معانا في النظام، ومكوناتها كلها من النظام. شايفين طار ازاي وسهل. وهعمل لكم بإذن الله حاجات كتير تمشي معاكم النظام. بس يا ريت أشوف تفاعل كتير على على الفيديوهات. هنا نقع نص كيلو من الرز، نقعته في مية ساقعة الأول ورجعت تاني غسلته وشطفته ونقعته في مية مغلية لمدة ساعتين. تمام. هنا برضو نص كيلو من البطاطس مسلوقة ومتقشرة، عليهم ملح. الملح بقى على حسب الرغبة. تمام. وهنا رشة بسيطة من الزعتر برضو اختياري بس بتدي طعم حلو بديل للبهارات. هحطهم كلهم في الخلاط ومعايا برضو مية دافية. ضفت كوباية في الأول كده، وجيت أفرم لقيت الخليط تقيل على الشفشق بتاعي أو الخلاط بتاعي. نقصته كده وضفت تاني كمان كوباية من المية، هنضيفها بالتدريج، هننزل بالمية بالتدريج، طبعا مية برضو دافية. وهنفضل نفرم كده لحد ما نوصل للقوام شبه الكريب اللي احنا بنعمله بالدقيق ده. تمام. لحد هنا كله. الشرح واضح. يعني نص كيلو من الرز منقوع ونص كيلو من البطاطس مسلوقة. شايفين ده القوام. الكمية دي كلها خدت مني 3 كوبايات من من اللي انت شفتهم دول، 3 كوبايات من المية، يعني نص كيلو البطاطس. على فكرة نص كيلو الرز كوبايتين من اللي انت شفتوهم من المج ده. آآ نُص كيلو البطاطس على نُص كيلو الرز خدوا منّي 3 كوبايات، هو ده القوام المطلوب. هنا بقى قسمت الخليط بتاعي، طبعًا إحنا صفّيته عشان ما فيش أي حاجة فيه شوايب تكون لسه فيه، فصفّيناه كده بالمصفى بتاعتنا السلك. ضِفت هنا خدت جزء منه وضِفت عليه معلقة من البيكربوناتو معلقة من الخل. قُلت أجرّبه في التوست. تمام. رشّيت كده القالب بتاعي سمنة ودهنتها سمنة ورشّيت عليه دقيق من دقيق البسبوسة، وعملته كده على حمام بُخار ودخّلته الفرن، قعد معايا ييجي ساعتين وهاقول لكم على النتيجة. هنا بقى هنعمل الكريب بتاعنا. هنجيب طاسة، أي طاسة متوفّرة عندِك هتمسحيها مسحة زيت، لو طاسة من اللي هي غير لاصقة زي دي مسحة في الأول خالص وبعد كده ما عدتيش هتمسحيها تاني. لو طاسة ألمونيا هتحتاجي إن أنتِ كل مرّة تحطّي زيت، بس أهم حاجة تصبري على العيش بتاعِك لحد ما ياخد لون ويبدأ يتحرّك لوحده، ما تستعجليش، بياخد وقت شوية على النار، مش هاقول لِك بسرعة زي الكريب العادي، لأ بياخد وقت شوية حلوين أوي يعني عَمّا ياخد لون، بس أهم حاجة نوصل للنتيجة المطلوبة. أول ما ياخد معانا لون ويشمّع كده هنقلبه. دي تاني واحدة زي ما أنتم شايفين. لو اتقطعت ما تخافيش، هتجيبي حبّة وتلزقيها زي الغيرة كده. نوع الكريب ده حتى لو اتحمّرت واتقطعت منِّك، بتجيبي شوية من الخليط وتلزقيها تاني. طول ما أنتِ واقفة كده بتقعدي تضبّطي في الرغيف بتاعِك ما شاء الله إنه أحلى من الكريب العادي كمان، بيلزق معاكِ وبيبقى حلو أوي، مش بتقطّع. شايفين؟ باهزّها كده باعرف إنها خلاص اتحمّرت معانا باقلبها، بتتقلب بكل سهولة. بس أقول لِك على حاجة برضه، ملحوظة مهمة جدًا. وأنتِ بتطلّعي العيش من بعد ما تتسوّى ما تحطّوش على بعض، لو حطيتيه على بعض هيعجِّن منِّك، تفرّطيه لحد ما يبرد وبعدين ت تح ترصيه تاني على بعضه، بس بعد ما يبرد تمامًا عشان ما يعرقش ويطرى منِّك. تمام. أنا باطلّعه أفرّده جنبي على الرخامة لحد ما يبرد ويتشمّع معانا، وبعدين حطيته على بعض زي ما أنتم شايفين طري وخفيف وجميل جدًا. ويتاكل كده كمان تغمّسي بيه جبنة، تغمّسي بيه أي حاجة أنتِ حاباها، مش شرط تاكليه كريب. وبإذن الله هاعمل لكم وصفة للرقاق عشان العيد الكبير، عشان اللي بيحبوا يعملوا صينية رقاق باللحمة، هاعمل لكم رقاق حلو ينفع لنظام الدايت. هنا بقى التوست بتاعنا بعد ساعتين في الفرن خلّص الأنبوبة وما استواش ولا نجح معايا، هاجرّب تجربة تانية وهاضيف له حاجات تانية، وبإذن الله لمّا ينجح هاوريه لكم. بإذن الله أنا هاعمل لكم تجارب كتير، لوصفات كتير وهانزّلها لكم واللي ينجح هاقول لكم عليه نجح واللي ما نجحش هاقول لكم عليه. هنا بقى كنت قالية بطاطس وجبنة موتزاريلا وهنعمل بقى الكريب بتاعنا كده. عندِك بقى لحمة مفرومة، عندِك أي حاجة مسموحة في النظام بتاعنا هتحشيها بقى في الكريب. ممكن تحشيه نوتيلا، ممكن تحشيه مربى، اللي أنت حاباه بقى، دي حاجة على حسب ذوقك. بس يا جماعة نخلّي بالنا
بلاش نكتر من الحلويات كتير، الدكتور ضياء كان قايل كده. ما فيش بقى تسلم إيديك يا مرمر، وصفتنا بقى تستاهل كام من 10 النهارده. شايفين جميل جدًا وطعمه خطير وعجب ولادي اللي مش ماشيين معايا على النظام، يعني أنا الوحيدة اللي ماشية على النظام في البيت، هُم اللي بياكلوا عادي ومش ماشيين على النظام عجبهم وكانوا بالشكل عايزين ياكلوا مني، يعني باعمل الحاجات دي كلها عشان أنا الوحيدة اللي في البيت ماشية على النظام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.